مرحبا بك يا فضيلة الشيخ. أنتم تعلمون الشيخ سيد عبد القادر الجيلاني رحمه الله كان يدعو الناس إلى سبيل ربه بالموعظة الحسنة. الحمد لله. هو كان إماما كاملا، فقيها زاهدا مفسرا. كيف يدعو الناس إلى سبيل ربي؟ ما هو منهج إمام الأولياء في الدعوة؟ أنت تبين لمشاهدي قناة مدني. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سأذكر لكم إن شاء الله عن منهج الإمام في الدعوة والوعظ والإرشاد. فكان منهجه أو كان طريقته هي طريقة التصوف معروفة، يعني هي طريقة التصوف معروفة، والكل مننا ما شاء الله يعرف ما معنى التصوف. وأحب أن أبين لهم أيضا عن معنى التصوف قبل أن نذهب إلى الموضوع. أذكر لكم قولا من أقوال الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، حيث أنه يوصف التصوف. فماذا يقول؟ يقول أن التصوف مشتق من الصفاء لا من لبس الصوف. الصوفي الصادق في تصوفه يصفو قلبه عما سوى مولاه عز وجل، وهذا شيء لا يجيء بتغيير الخرق وتصغير الوجوه ولقلقة اللسان بحكايات الصالحين وتحريك الأصابع بالتسبيح والتهليل، وإنما يجي بالصدق. وإنما يجي بماذا؟ بالصدق. الله أكبر. يقول الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، يقول يأتي التصوف، يعني يجي التصوف عند الشخص، يعني من شروط التصوف الصدق في طلب الحق عز وجل، يعني الصدق في الشريعة، الصدق في جميع الأمور، والزهد في الدنيا، وإخراج الخلق من القلب، وتجرده عما سوى مولاه عز وجل. يعني هذا انظر إلى وصف الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه في التصوف. حتى ويقول أيضا: يا من لبس الصوف، ألبس الصوف لسرك ثم لقلبك ثم لنفسك ثم لبدنك، بداية الزهد ومن هناك من الباطن لا من الظاهر. يعني لبس الصوف ليس فقط من الظاهر، وإنما يحتاج إلى صفاء القلب، يعني إلى صفاء الأمور الداخلية أيضا. بدايته من الباطن. نعم. فيقول رضي الله عنه: إذا صفى السر تعدى الصفاء إلى القلب. الله أكبر. إذا صفى السر تعدى الصفاء إلى القلب والنفس والجوارح والمأكول والملبوس، وتعدى إلى جميع أحوالك. أول ما يعمر داخل الدار، يعني دائما أول ما يعمر داخل الدار، داخل الشيء أول ما يعمر. فإذا كملت عمارتها أخرج إلى عمارة ماذا؟ الباب. نعم، يعني أول ما يعمر داخل الشيء، ثم إذا كملت عمارتها فيخرج إلى خارج الباب. يعني أقول تأييدا لكلامك، التصوف هو أهم الشيء. يقول الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه عن التصوف، قال: حبب إلي بالدنياكم ثلاث: ترك التكلف، وعشرة الخلق بالتلطف، والاقتداء بطريق أهل التصوف. الإمام الشافعي رضي الله تعالى يقول الاقتداء بطريق أهل التصوف. ويقول الإمام أحمد بن حنبل رضي الله تعالى عنه عن التصوف وعن الصوفية، ينصح لولده يقول: يا ولدي، عليك بمجالسة هؤلاء القوم، فإنهم زادوا علينا بكثرة العلم والمراقبة والخشية والزهد وعلو الهمة. وكان إمام أحمد بن حنبل رضي الله تعالى عنه يذهب إلى أبي حمزة البغدادي الصوفي يسأله عن دقائق المسائل، فهؤلاء الإمامان الجليلان يصفان التصوف ويمدحوا. هذا هو طريقة الشيخ في الدعوة ما شاء الله.
जज़ाकल्लाह शुक्रन जज़ीला।